انا شاب انكسرت يدي، هاي وضعية الله عليك ما شاب، هاي وضعية بس شوف هاي وضعية. انا شاب ذاك اليوم طحت انكسرت يدي، المراة الرجال الكبير عمي خلوا الله بين عيونكم، مو كله بوق، نريد شغل، نريد شغل، نريد العالم تحس بينا، ما يصير والله. الله اكبر. تعال حبيبي تعال، شنو واقع انت؟ ايه وقعت انت؟ اي هناك. وين وقعت حبيبي؟ هناك بالطينه. هذا وضعنا على هاي انت شوف الحجية هاي ابو عبد شزمه. حجية وين رايحة؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو هاي يمه؟ هاي شنو شو تشوفنا؟ الهور مال الشطوط هذا طق علينا. الله يعينكم يا حبيبي. انتم كل سنة تجون وكل شيء ما تسوون حل. احنا ما نسوي، احنا ننقل. الحكومة انت ناشدي مجلس النواب هناك كون يعقد الجلسة مالته، يجون ميدانيا وشوف. اقول لك يلتهون بالباب لو يلتهون فينا. ها؟ المطره هيجي؟ اي والله يا مطر هاي ابد حرام. وين المطر؟ ماكو مطر، وهيك صار بيكم. مطر والبوريات مفتحة.